صباح الخير عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ اليوم لقيتونا في نهار الحد، والحد ما يخدم حد ياكو. المهم لقيتوني يا اختي داري كتشعل ما شاء الله، شعيل مخمله واحد التخميله نتاع الصح. شوفوا حتى الناموسيه قلبتها. المهم داري اش غادي نقول لكم، درت لها واحد التخميله نتاع الصح. اصلا انا وراجلي صراحة غير بجوجنا، ما الدار ما كترون ما حتى حاجة، كتبقى لنا زعما نقية. مده 15 يوم كتبقى نقية. كنبقى ندير هذاك التخمال غير الخفيف، وكل 15 يوم عاد كنخمل هذاك التخمال نتاع السياخ وكلشي. حويجات كلشي عندي تبارك الله مصبن. هنا طلعت للسطح نشرتهم صافي يا اختي. دابا غادي نوجد راسي. شوفوا هنايا صراحة كنا دايرين نهار الحد انا وراجلي غادي نطلعوا لسوق الحد نمشيو نتقداو شي حوايج خاصنا وهذاك الشيء، ولكن كتمشي فين مشاك الله تبدل ال programme. قلنا نمشيو نتغداو في الغابة مع العائلة، ومن تما عاد نمشيو نهبطوا غير la côte ولا ندوزو المارينا ولا شي حاجة. المهم هنايا لقيتونا وجدنا راسنا صافي يا اختي. خصنا نوضو نشدو الطريق باش نمشيو لدار عجوجتي هي الاولى، ولوسي ندوزو عليهم ونمشيو. المهم الماعن وكلشي عجوجتي غادي تكلف، غادي نديهم عندها من الدار الماعن تاع هاد ال pique-nique هذا. المهم قلنا نمشيو نديرو غير اتاي تما وشي طاجين خفيف ظريف صافي. راكم عارفين الغابة كتجوع، وهاد الغابة اللي غادي نمشيو لها كاينه في طريق المطار، حدا المطار نتاع اكادير نتاع المسيرة سميتو واقيلا. صافي هنا شادين الطريق يا اختي. ايوا لقيتوني مدابزه مع داك التليفون، باغا نديرو زعما هكا باش نهضر معاك يا اختي. بقيت واقفة هكا كنقاد التليفون نشوف كيفاش ندير له، ما بغاش كاع يوقف. بغيت نتعاود معاك ولكن يا اختي ما بغاش التليفون ديالي يوقف. هيا بقيت كنتصنت شوية الموسيقى على ما نوصلوا ان شاء الله الرحمن الرحيم. ايوا صافي يا اختي ما صورتش معكم بزاف بزاف فاش وصلنا لدار عجوجتي وداكشي، حيت الصراحة هما ما خاطمه ال domaine ديال الكاميرا وداكشي، فهمتوا؟ غير انا اللي مبليه بهذا الشيء هذا. المهم هنا كنا وصلنا، خلينا صراحة الغابة اللي فيها الناس بزاف والالعاب وداكشي ورانا، وجينا هاد البلاصة شوية خاوية حيت هذيك لقيناها pleine. عرفتوا راه ما شاء الله كلشي خارج حيت طرطقات واحد الشمس راه في شكل. المهم حنايا اختارينا هاد البلاصة جلسنا فيها، ومازال كاينين العائلات الصراحة حدانا وصافي. المهم هنايا كانوا كيوجدوا اتاي، كانوا كيقادوا طاجين تناولوا سي، قلنا نمشيو نتمشاو شوية. بقينا كنتمشاو يا اختي، صراحة كنا محتاجين هاد الشميشه هادي وحق الله، مع غير البرد كنبقى مكمشه انايا في الدار بعدا. صافي بقينا كنتمشاو شوية. شوفوا هنا راه ما كاينين لا نباتات لا والو صراحة، واخا طاحت الشتا راه باقا الدنيا صفرا، ولكن ان شاء الله نتمناو يخرج الربيع يطرطق حيت راه طاحت تبارك الله الشتا بزاف بزاف. المهم هنايا كان واحد العائلة حدانا، واحد الجهة الاخرى كانوا العائلة. لا الخضراء حنا كما قلت لكم حدا المطار. هاي واحد الطيارة طالعه، الله يسهل عليهم ويوصلوا على خير، والله يسهل على اي واحد كيتمنى يا ربي شي حاجة وباغي يمشي لشي بلاد ولا شي حاجة. ايوا يا اختي هنايا بدينا باتاي، كنشربوا اتاي، وراكم عارفين الوقت نتاع هريد الناب ونتعاودو. هنايا طاجين كايوجد يا اختي صافي. انا ضروري غادي ندير شي تصويرات باش نحط في انستغرام، وضروري غادي ندير شي فيديوهات صافي يا اختي. هنايا صافي دزنا جلسنا وهذا وطاب الطاجين، قلنا نتغداو باش نمشيو نبدلو الوجهة ان شاء الله. صافي تغدينا الحمد لله، دازت العشية زوينة. ايوا يا اختي وصلنا لاكادير، طلعنا الفوق الاكادير اوفلا. ما نكذبش عليكم واحد الشمس اكادير اوفلا خصها فاش يبرد الحال، عرفتوا واحد الشمس. انا راسي راه فاش وليت للدار في الليل راه بغيت نطرطق اصلا، دغيا كتشدني الشقيقة. وما نكذبش عليكم اكادير نهار الحد عرفتوا راه كتكون pleine pleine pleine. انا كاع ما كنبغي نهبط la côte في نهار الحد، كنبغي نمشي حتى الثلاث ولا الاثنين ولا، حيت ال week-end كتكون pleine صافي. هنايا اختي هبطنا شوية للبحر كنتمشاو، بقيت كنتمشى انا، واخا صراحة ما عنديش بزاف مع البحر، ولكن قلنا راه البحر واخا هكا كيداوي الجروح ياك. المهم هبطت للبحر واحد اللقطة هنايا، بقيت كنتمشى غير بوحديتي وكنتامل وكنفكر وشحال من حاجة. صراحة هاد اللحظات بوحدك تمشى من داكشي كتكون محتاجهم. ايوا صافي بقيت كنتمشى هنايا بوحدي وكنفكر وكنبقى نقول زعما شنو خصني نحقق وشنو ما خصنيش. وما شاء الله الاهداف ديال 2026 اللي رسمتهم بالي راهم بادين زعما كيتحققوا حاجة مور حاجة، يعني تمنيت شي حوايج راهم بداو ان شاء الله. ايوا صافي هادشي اللي كاين. والاهداف ديما ما خصهمش تبارطاجيو مع الناس، حيت راه العين علينا حق، العين حق، حتى الحاجة توقع عاد ديك الساعة بنادم الا بغى يقولها. صافي وصلنا هنايا في هاد البلاصة اللي كيديروا فيها ديك التلفازه وواقيلا والسهرات على حساب Coupe d'Afrique. صافي بقينا كنتمشاو يا اختي حتى وصلنا للمارينا. راه ما نكذبش عليكم راه عرفتوا نهار الحد راه plein plein plein. انا صافي عرفتو راسي كان كيضرني بالشمس اللي شدتني في اكادير اوفلا، صافي ما قديتش. وزيدت مارينا باللي زعما. كانت عامرة والصداع والطوموبيلات. صافي راه كنقول امتى يا ربي تسالي هاد العشية نمشي لداري سترت عاري. المهم صراحة ولكن غزاله، خرجت لنا الخرجه غزاله فنه وحق الله، حيت كان الجو ما كانش البرد، كانت غير الشمس. الحق انا المشكلة اللي عندي انني البنات كتشدني الشقيقة دغيا، الا عندكم شي حل للشقيقه قولوه لي. المهم هنايا بدينا بزارا، ال magasin ديال زارا، حيت كنا كندورو كاع في les magasins. صافي هنايا صراحة ما كانوش دايرين des promotions ولا شي حاجة، كلشي غالي كلشي، راكم عارفين زارا والاثمنه ديالها. صافي هنايا بقينا كنشوفوا الحوايج، كنشوفوا هادشي اللي كاين. ايوا يا اختي ما نعاود لكمش، مارينا ديال اكادير عامرة غير بالمصريين، غير بالمصريين المصريين. ايوا صافي هنايا كنا سالينا المساريه ديالنا، هنايا جينا la côte جلسنا شوية ارتاحينا، حيت كان الشميشه كما قلت لكم وجات البرودة، قلنا نجلسو نرتاحو في هاد البرودة. خدينا بقلاوه ما داك المحل، ولكن ما عجبتنيش بزاف بزاف. صافي يا اختي هنايا كنا رجعنا للدار، ولكن راه وصلنا عرفتي في الليل، راه بقينا جالسين شحال، كلينا ديك بقلاوه وهذا بقينا جالسين. ايوا يا اختي هنايا قلنا نقاد شي ماسك، لقاش وجهي كان طايب بالشمس وداكشي، قديت غير gommage خفيف ظريف، الماسك اللي موالفه كن partager معاكم تاع الطين. ما كان فيا ما ندير كاع شي ماسك طبيعي، واخا راه عندي عرفتي هنايا كاع العشوب وكلشي كنت جبتهم معايا موجده. صافي هنايا اختي كنت كن partager معاك الغسول غادي نغسل به، اختاريت هذا اللي غادي نغسل به، هما صراحة كاع غزالين بجوجهم، وقلت هذا نغسل به. صافي انا كنت كنهضر معاك، كنت كنوري لك بان وجهي هو هذا راه غسلته، وكنت شربت دوليبران باش الناس مرتاحة، حيت vraiment هاد اللقطة راسي كان كيدور بزاف والعيا، عرفتو راه طحت KO، عمري نعست في حياتي مع 11 الليل، عرفتو طحت KO صافي ما قديتش، عييت بزاف كاع. ايوا يا اختي تصبحي على خير وردي البال.